السلام عليكم خوتي العزاز، كبيرين، لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا ربي. كما كتشوفوا خوتي المتتبعين، فيديو جديد مع اختكم فاتحة. كنتمنى من الله يعجبكم فيديوهاتنا خوتي العزاز، بارطاجوهم الله يسهل عليكم، تعاونوا مع ملاك الله يجازيكم بالخير. كما كتشوفوا خوتي العزاز، اختكم فاتحة ناضت عمرات اتاي، عمرت اخوتي باش نفطروا، عمرت اخوتي العزاز اتاي وغادا نشارك معكم. غنديروا اليوم شوية اللحم مبخر اخوتي، ها اتاي عمرته ها هو الله باش نفطر اخوتي. ودرت شوية اللحم هنايا، هنا شوية اللحم درت فيه شوية العطريه والبصله والربيع، قاديته في الكسكاس. غنديرو اخوتي العزاز يتفور وغنخليه يطيب، غنردو وغنخليه يطيب على خاطرو. وباش ندير ليه غير شوية شلاضه وشوية البطاطا نسلقها، غنقاد الميكا هنا مزيان من هنا من الجناب باش ملي يبدا يطيب هاد الباخ يرجع عليه باش يدير الانسان باش يطيب. والانسان اخوتي كينوع، كل نوبه كيدير حاجة، حيت الانسان كيبقى واحد كل نهار كيدير الحاجة كشويه كتطلع في الراس. غنقاد اخوتي هنا مزيان، غنعاود نزيدو ثاني هاد الميكا وغنثقل عليه بشي حاجة باش دغيا يطيب، ما ياخذش وقت بزاف في الطياب. حزمت هكا الكمته باش باقي يرجع عليه باش دغيا يطيب اخوتي العزاز. وبارطاجوا الفيديوهات الله يسهل عليكم، ما تنسوناش من اللايكات وال j'aime، وضغطوا على الجرس باش ديما يوصلكم الجديد، ديما يوصلكم فيديوهاتنا خوتي. كما كتشوفوا غنشعل اخوتي هنا البوطه، غنشعلها وغنقصها نقادها، غندير فوق منها الكوكوت، غندير البرمة هنا، غندير عليها هاد الصينية بحال هكا، غنسدها بالكوكوت وغنخليها خوتي طيب. وغتكمل اختكم فاتحة الروينه ديالها، غادا حتى نفطر اخوتي، وغنمشي نفيق ملاك حتى هي باقا ناعسه، نفيقها نفطرها. ودعوا مع ملاك الله يسهل عليكم اخوتي العزاز. وغا اختكم فاتحة غتكب لهم اتاي، مع كاينين الدار داكشي علاش ما كنبغيش نسد على كلشي، عندنا الدار، عندي الدار مغديين هنايا. غادي اخوتي نفطروا، اختكم فاتحة تكمل الروينه ديالها، نمشي نسلق شوية البطاطا وندير شوية شلاضه، وبقاو معنا حتى الاخر تنكمل الفيديو الله يسهل عليكم. شكرا لكم بزاف بزاف، خلوا تعليق زوين للملاك الله يجازيكم بالخير، وغنكمل معكم اخوتي الفيديو. ملاك شبيتي المعالق؟ ها هاك بيتي معلقه، هاكي معلقه صغيرة، ها بحال كما كتشوفوا اخوتي العزاز. راني كملت الغدا ديالي، الشليضه ديالي صوبتها درتها غير بالخيار ومطيشه، ها هي فينا هي البطيطه ديالي حتى هي سلقتها. وانا راه غتخويني يا ملاك. وها هي اخوتي المتتبعين ملاك حدايا، ها هي سيره كتلعب، راه اللحم حتى هو ديالي طاب، غادا نحط اخوتي يتغداو داكشي اللي قسم الله. اي حاجة اخوتي العزاز درناها راه حنا كنشاركوها معاكم. واخا اليوم راه تعطلنا في الغدا كاع بزاف. ميلو تحط كيفاش تحط اللحم. ها هو درت شوية الكمون والملح هنايا، غنجبد المناظرة، ديت الكيسان وديت الخبز حطيته. تابعوا الفيديوهات اخوتي العزاز الله يسهل عليكم، تفرجوا فيهم حتى الاخر الله يجازيكم بالخير. بارطاجوا فيديوهات مالك باش يوصلوا الماعن اخوتي، ما كيتقاداوش والله العظيم ما كيتقاداوش الماعن. المهم ها هو اللحم اخوتي طاب، نحيد هنا مع هاد الميكات بقى فيهم الماء، هنا الميكات سخون. اللهم بحال هكا المرقه كتطلع شوية في الراس، ما كتبقاش. نجبد واحد المغرفه كتطلع المرقه شوية في الراس، بنادم يبدل شوية. داكشي علاش درت لهم غير شليضه وشوية اللحم. عندي مشكل دابا مع الكوزينة، عندي ال potager هكا، عندي مشكل بسم الله. ها انت اخوتي العزاز كما كتشوفوا راني ساره كنحط. كيجي مبخر، كيجي زوين. بلاتي نهز. سخون، سمعتكش؟ لا ويلي راه تبارك الله راه من الصباح هو تيطيب من الصباح. فيه بصيله وفيه الكمون، فيه الملحة. لا الكمون درناه في الاول، درناه شوية البزار والقزبار وداكشي، الكمون حتى الاخر وكتحطو مع الكمالات. مالك دعوا مع ملاك اخوتي العزاز، الله يسهل عليكم. ها انا كملت كما كتشوفوا اخوتي العزاز، هو الحيم ديالنا مبخر اللي كيتوحم يسمح لينا. ها هو اخوتي العزاز كيتوحم يسمح لينا. ها هو فيه غندير فوق منه شوية الكمون والملح، واللي بغا راه غيهز يدير الكمون والملح. ونجبد المناضه. ها ما عجباتك؟ جابهم قبيلة مسكين عمر ملي جا جابهم معاه. كما كتشوفوا اخوتي انا غندي الغدا نحطو، بقاو معنا. انا غندي ليهم نحط، حيت راه عرفتوا الدار ما كيبغوش يبانوا معايا، اكثرية كنصور في الكوزينة بزاف. ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله راني نبدل لكم الكوزينة، نصور لكم شي بلاصة اخرى. مالك شوف مالك كدير oui غنتغداو ياك مالك، قولي oui غنتغداو. غندي شلاضه هي الاولى، هادشي على مراب ليا غندي ليهم اللحم. هز زيدي يلا نوض، يلا اش نوضي اش. اش مالك؟ لا هزيها هزيها وباش تهزها. وهذا هو غدانا اخوتي العزاز، وبسلامه عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. راه ما باش نشد على العائلة. شد يديها، شد يديها، ما بغاتهاش شدي.